مساء الخير. تعالوا ناخدكم معانا بقى في الجولة في قرية بريما لايف مكادي في الغردقة. قرية حلوة جدا، مستوى الفئة المتوسطة يعني حلوة بالنسبة للمقارنة الفئة السعرية بتاعتها. ده الشاليه، كابينة في التويلت والحمام متكامل خالص. كل حاجة، الشاور، المراية الصغيرة، السشوار، الدولاب، فيه الخزنة، فيه كل حاجة. التسريحة، الشاشة، الألوان مريحة جدا للعين، الغرفة مريحة جدا، فيها كل حاجة هنحتاجها، فيها الكوفي بار. ده الفيو بتاع الشاليه كده، بنشوف كذا بول وبنشوف الخضرة الجميلة دي. القرية بصراحة مريحة نفسيا جدا. بالنسبة للفئة السعرية بتاعتها هي أفضل حاجة في القرى اللي حواليها. هنا دي الكيدز اريا، في كذا كيدز اريا في القرية، رغم ان القرية صغيرة مش كبيرة بس فيها كذا كيدز اريا، مهتمين جدا بالأطفال. بسين بتاع الأطفال اهو، وكذا مكان للكيدز اريا. للناس اللي مش بتحب بقى الفرهدة والتعب، القرية دي حلوة، جميلة بصراحة، والناس اللي بيشتغلوا فيها حلوين، نظيفة جدا، مستوى النظافة عالي. شوفوا الخضرة مليانة في كل مكان، عاملين كمان يعني اللاندسكيب بتاعها كده اشكال حلوة قوي، مهتمين بالنظافة في كل حاجة. هنا ده البار بتاع البيتش، بيتعمل بيتزا كل يوم، بيتعمل شاورما، حواوشي، بيتعمل حاجات كتير، بيتعمل بطاطا مشوي. اللي فوق ده البار بتاع الروف، ده بيفتح بالليل، بيبقى كاشف تقريبا مكادي كلها. وده البيتش رملي، وفي جزء في النص لجوه كده فيه شعاب مرجانية حلوة جدا واسماك ملونة طول ما انتوا واقفين حواليكم، رائع، البحر رائع. دي قرية بالليل كده، من قدام البول المنور في قدام خالص ده المطعم. وهنا عند الجزء الكوبري ده كده بعده بار، بيبقى فيه عنده كده حفلات واغاني زي ما انتوا شايفين كده. هنا الريسبشن من ناحية المطعم، يعني انا كنت خارجة من المطعم، صورت كده جزء من الريسبشن. ده الموخيتو بار، البار ده بيقدم مشروب الموخيتو بس، وده مدخل المطعم زي ما انتوا شايفين. انا كنت بس بحاول ان انا ما اضايقش الناس في وقت التصوير. ده الموخيتو بار من جوه، اضاءته كده هادية وجميل، وقعدته حلوة، والمشاريب فيه حلوة. وده باقي الريسبشن معانا. هنا بقى ده المسرح، عليه بيبقى فيه بقى حفلات كده كل يوم. اليوم ده كان فيه حفلة شرقي، والرقاصة كانت متفاعلة جدا مع الجمهور بصراحة. وده عرض التنورة، وبرضو كان متفاعل جدا مع الجمهور. سيبكم تشوفوا العروض. ده فريق الانيميشن بتاع القرية، كان دمهم خفيف جدا وحلوين ومتفاعلين طول اليوم، حلو قوي الصبح وبالليل.
صراحة كل اللي كانوا في القرية مبسوطين جدا من الحفلات ومبسوطين من التفاعل. وبعد الحفلة جينا عند البار اللي عند البول، وكملوا برضو حفلة كده مع الناس برضو. دي لقطة كده بسيطة من الفطار. طبعا انتوا عارفين المطعم عشان اصور لازم قبل دخول الناس وانا معايا اطفال فما كنتش بعرف ادخل بدري. دي الاكوا بارك بتاع الكبار واكوا بارك الاطفال. كان رغم ان هما قليلين بس كانوا لذاذ جدا، عجبوا الولاد وعجبونا احنا الكبار كمان. دي كيدز اريا تانية غير اللي كنت مصورها لكم في الاول. دي تندات كده زي السرير كده وعليه الشماسي والشازلونجات. ده في بار وطول اليوم في سناكس على البارات اللي على البول فيها مخبوزات وحاجات زي كده. بالليل في يوم بالليل كان في بيتش بارتي، بس دي كانت بتيكت فلوس. رحنا على البيتش وكان في بقى فاير شو وكان في عروض مختلفة كانت حلوة جدا. انا بحاول اجيب لكم كده لقطات كده من اللي بيحصل في الكام يوم في القرية. وطبعا الصبح الفريق الانيميشن على البول والبحر يعني مش بيهدوا، حلوين جدا، دمهم خفيف، عايزين يعني المهم تتفاعلوا معاهم لان هم بيبقوا مبسوطين جدا بالتفاعل معاهم. اسيبكم تتفرجوا على الفاير شو. هنخش 2 ثنائي مع بعض. مستر سامي وده تكملة للفاير شو برضو. راحوا عند البحر كده وعملوا عرض على المية بالنار، كان برضو حلو جدا. وده الفوم بارتي برضو كان بالليل في الحفلة بتاع بالليل، كان برضو لذيذ قوي. كل الناس انبسطت منه قوي. طبعا حاولت اصوره وانا بعيد علشان الموبايل ما يتبهدلش من الفوم. وكان بقى بيشغلوا اغاني زي ما انتم شايفين وحاجات مختلفة. يلا بينا نتجنن، يلا بينا نتجنن. هير وي جو. والنبي تديني يا شيخ. ايه لاتس جو لاتس جو لاتس جو. ريخ حبيبي. تقييمي للقرية حلوة بصراحة، جميلة، تجربة أتمنى أكررها. التجربة دي كانت في آخر الصيف السنة اللي فاتت، بس نزلت الفيديو بقى السنة دي عشان كان خلاص موسم الصيف خلص. بتمنى تكونوا استفدتوا من تجربتي وتعجبكم. Everybody make like a zombie. Say nice girl.